مرحبا، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. طبعا اليوم صورة التخرج، وحاليا الساعة 2:40 بالليل. هذول أشياء مالاتي مالات التخرج، okay. والوضع باع هنا، وهاي ايدي من هنا، وكانت هي هنا، حولوها هسه هنا، وتوني شلت المغذي، والوضع يرثى له، okay. بدي احاول جاهدة انه انا اعدل صحتي بهالكم ساعة اللي بقت، شلون ما ادري، بس دا احاول. المهم راح اراويكم جزء هيك فد شغلة صارت بالليل بعد هذا المقطع، وراح نكمل باقي الفيديو مالتنا. بس العالم عبالهم عرس. لا، مكتوب ألف مبروك. ألف. التخرج. مبروك، ما مكتوب تخرج حياتي. ألف مبروك، ألف. شو؟ أم تصيح حساني وين أحط، شلون أصور؟ هاي الكلمة، عاشت ايدك. خبل، عاشت ايدك. والقبعة، مو قلت قبعة؟ لا، مو هاي اللي نجيبها، ما ادري منين. علي سواها. ماكو مكانات. حلوة. هاي جزء من التجهيزات، وبعد اكو سيارة ثانية ما وصلت، ما ادري اصورها هسه او بعدين، بس تعالوا نكمل انا وياكم. من دا اجهز صبغ اظافر اللي كنت ببالي مخططت له، ما لقيت الدرجة اللي انا اريدها، ولا لقيت اكو شغلة هيك glitter وهم ما لقيتها، فخربت الخطة كلها. فجبت هاي الدرجة، باعوا هاي 755، هاي شو اسمه؟ ماركة. الماركة. فما خليته على هذا اللون بس لان كلش فاتح. ايش سويت؟ حطيت له من هذا، خبطته وياه حتى اوصل للدرجة اللي هي هاي، تمام؟ لان انا ما اريد لون قوي وصارخ، هيك ردته كلش خفيف. وحسيت انا مخلصة وجبت البارحة كل اللي اريده، بس توني نسيته. جيت هسه العلبة فارغة، ايش راح اسوي؟ راح اصبغ فوقه فديكي طبقتين او طبقة. صباح الخير. طبعا هسه قعدت وما نايمة بس ساعة ونص، وسحلانة من الفراش سحل. قلت لهم انتو حبابين، خل ارجع انام وفي الصراحة التخرج ما يقدر اروح من قد ما تعبانة. بس غسلت وجهي وسويت double قهوة حتى بس شوية اصحصح، وهمات يعني اريد اضرب الابرة حتى اقدر اشيلها، وبعدين اخليها من تخلص هاي الهوسة. Let's go. طبعا هسه كملت، راح نطلع. Hello، ظلمة. ساعدوني علشان يدلي. عفوا، ابتلش بيا بعد. يلا اصعد، يلا. لولو. أنا ويا بابا ويا علي. شيو. هاي السيارة الأولى. جت السيارة الثانية. خلينا نصعد. لا تتطارحون هسه انتوا وعمو. بس خلينا نطلع للشارع، اصبر. يعني الكابات ترى بنفس الجهات مرسل. حتى ابوي. ها؟ يطلع قدام حتى ابوي. بالك زفه. يضحك. طبعا هسه احنا قربنا نوصل الكلية، والزفة صارت تخبل. علاوي وبابا وعمي سووا لي زفة perfect ولا غلطة، مثل ما أنا كنت رايدة حرفيا. راح يقولوا لي تصرفين هواية حرفيا، بس أنا متعودة على هاي الكلمة، فغلسوا جماعة، okay، غلسوا يا جماعة. وراح احاول قد ما اقدر انه انا اصور لكم كل شي، بس تعرفون لين هوسة وتجمع فيصير صعب كلش بالمونتاج. وبعد روح اخته وكل شوية خابرني البارحة، تريدني شي؟ نقصد شي؟ اجيب لك شي؟ محتاجة شي؟ اسوي لك هالشي؟ فدوى قلبك يا بعد اختك انت. تقول لي هذا موكل وخطي عدو، فبالبدايه يسوي لك حسن، بالاخير من تخلص الشغل يقوم على تعابي تسوي اذا تنجح وانت حصلت اكو حق يسمونه حق اول ما يجي من وقع حق صار عندك المادة 27 من قانون المقامات تقول اتعاب المقام يسجل الفحم. احفظها احفظها المادة 27. انا ورجلي جلسة تصوير. هي ترجف غلس غلس غلس. داليا ابوك يدور لك، ذاك دا يدور لك. يما الهوسة يما الهوسة يما الهوسة. ادري الدعوة غلطانة. ملاك وين؟ الهوسة أنا حطيت لكم وردة عمدنا البنات، ما أقول لكم الهوسة صايرة حل وشد بحيث ماكو نفس، خلاص ماكو نفس. صار لهم تقريبا نص ساعة واقفين عمودنا بس يقدر يصورون وما يقبل يوصلون العالم. ما اخذنا الصورة ونزعت الحذاء. هذا يتعب هذا الحذاء، لو ارجع على مالتي احسن لي. البسيها السيف. بعد لحد الان الهوسه ما انحلت. الفيديو العدد صار هواية وقعت بيهم هاي مالت التصوير ورجعنا بحطة واحدة بدالها، وهسه صارت على قسمين واحنا بالقسم الثاني. كبسة من الطرشي وخبطه وياه خشبة عبد. اقول لك كيف مئات الملايين. طلايبه بس وايد. الفخر لمن؟ الفخر انه يثبت نفسه. وبس اول درس تتعلمينه بالمحاماه شخص ببالك خليه احسن ما توكلش على وجهك، يا راح يقلب عليك. اثنان، من يجيك تتفاهمين على دعوه انت لا تخلصين اموركم تتفقون على المبلغ، اسوي عقد عقد تجي ونسوي عليه. الله خاش. هاي اثنين، ثلاثة. انا مكتبي ببغداد، مو هنا، انا بالزباله دائما، بس عندي يمكن انا بس عندي هناك اقول له سجلي اسمك وروحي. وصلت لمرحلة دنابيس. السجون راح تنبني لان بالله قضية اثنين تسوية. لو يحبسنا احنا ولا يطلعنا المستشفى. يلا يلا. اثنين ثلاثة. تحجون. تم انا اقول لكم. يلا يلا ابدوا. يلا يلا. ابدوا. واحد اثنين ثلاثة. يلا يلا ارجعوا. يلا يلا، مدوهن مدوهن. يلا عيني يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. بيش راح يصير سبقتينا. ترى جاي اصور. صورت. يلا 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 يلا، بس هالمرة. يلا يلا. منو؟ جاوبيها. يلا يلا، مدي مدي رانيا. الزموها. زين العابدين وشو بسرعة. رانيا رانيا، الزميها من الزاويه من هنا. يلا يلا. ها. عمار. واحد، ما مشكلة، ما اعرف. يلا حمان يصيح. واحد، اثنين. اوقف، من اقول لك صيح لا صيح. لا لا لا، انا صح انا صح. واحد، اثنين، ثلاثة. اقول ثلاثة، ثلاثة ما تنقال. بس. اضحك شوي. هذا ليش كلفه؟ عصب. عمي احمد. اوكي، واحد يعني. ثلاثة. الفلكلورات. الفلورات شنو؟ ما خلت ولا تريد وما نفذت. بابا. وبقى هسه نروح، اجت مرحله الغداء. اي. ايه، فانا بدوري راح اعزمهم على الغداء. ايه، ولو المفروض العزيمه مو علي، على داليا. على رؤى، بس رؤى الظاهر غلست، فانا راح اسك. ممكن، بس ممكن سؤال؟ إيه. انا ليش؟ انت الغالي انت. إيه، انا الغالي بس مو انا المقطاطه. إيه. كل هالغط مو مقاطع. انا قطكم بس ما انقط. هو ادري بيك. ايه، هو او النعم. ايش عبالك عمي؟ هسه وين نروح؟ عالدله. بنت ابويا. التعب هذا كليته، يعني صوتي انتهى، حرفيا انتهى. هسه الساعة تقريبا 2:30 وجينا نتغدى. ما أبي. انت جاي على مود بنتك. ايه، ماشي ماشي. انت اليوم عزيمه على شرف بنتك. لا، شرفك. على بس بابا، انا جبتك على المطعم لان المطعم احبه، بس خل اشوفك تحبي الاكل ولا لا. الصراحه شوف. إيه. شوفه تحبه ولا لا؟ كمرحله اولى ايه. شكلها تمام، بس بقى الطعم. اول مره نوفر. إيه. اللوز وهاي الاشياء. بابا جاك الاكل كله. شنو رايك؟ طيب. طيب؟ هسه اقدر اقول لكم حتى السترة فتحتها، هي كل هنا تنتهي فقراتنا لليوم. شبعنا تعب. بعد اكو جلسة تصوير ثانية بس مو بالانبار، ان شاء الله راح تصير ببغداد، وهمتين بها اجواء وفقرات كومة من الصبح لحد الليل، واهدأ لان عدد اقل معدودين على الاصابع، وهمتين اونس من هاي بهواية، يعني متأكدة هسه هوسة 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 وكلش ما افتهمنا. بالنسبة لي هسه تقلبون تليفوني ماكو غير السيلفي بيه، الصورة اللي سيلفي بس، اما الصور اللي شو اسمه البقية كلهن جماعية، صورة واحدة ماكو. شو هناك؟ شنو؟ صعدي منام. حد بالطريق. ها؟ ها. فاصل ونواصل. رجعنا للبيت. انتهينا، حرفيا انتهينا. اقدر اقول لك متنا شباب، متنا. شباب ما جلسوا ابوج على رجلي. ولهنا خلص الفيديو. امي. اشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي مع الف الف سلامة. bye bye.